لعبة أماندا المرعبة، تحديث جديد اليوم نزل. خلينا اليوم نشوف شو الأسرار اللي كانت في هذا التحديث، وهل عن جد غيرت مجرى اللعبة. ضلك معي للنهاية، ما تنسى ال like والاشتراك، وإذا هذا الفيديو نزل بالعيد فكل عام وانتم بخير ومشاهدة ممتعة. احنا حاليا قدام الشاشة نفسها والثلاث اجزاء ورسمة البنت. بسم الله نبدأ، let's go، ويا رب عن جد يكون في تغير. يلا Amanda the Adventure. Hi, I'm Hi. Amanda. Hi, I am Amanda. Willy. And Hi, I Willy. love apples. هذا Do ولي. you like apples? هي بتحب ال apple، هل انا بحب ال apple؟ خلينا بالبداية نشوف هل غيروا بال game العادي، فنحط yes. I'm allergic to apples. تكتب عربي بالغلط. You should never be afraid to try something new. لا حبيبتي، We غلط don't هذا even know الكلام. where the store is. وين Do ال store you know where the is؟ store is? ال store يا حبيبتي الخرافية هيو. Do you know where the store is? ال store هيو. Do you know where the store is? نفس اللي عملته بس عندنا هاي وجهها المفطلح. هيو. Yeah, that's right. Let's go. يلا We're let's at go. the store. It sure هذا looks خايف. crowded. خايف. And look, there are apples. Can you say apple? نكتب لها subscribe، like. Apple. نكتب لها ان بلشت تكتب لنا ان. طبعا يا اخوان اللي بده يشوف النهاية الغامضة اللي صارت لنا تلاقي ال i فوق، نهاية يا اخوان حرفيا فيش زيها باليوتيوب. بس حنشوف النهاية الثانية. Good بل job. Now we can make apple pie. فهسه كتبت عنا كالعادة، فهيك خلصنا احنا episode 1. هسه نبدا بالجزء الثاني، بسم الله. okay اجالنا هذا. ايوه. Okay. انا We don't have much time. ما عندناش Whatever كثير you وقت. do, don't. ايش Hi everyone. I'm Amanda. يا اخوان I'm Willy. في اشياء على الارض صارت. Today we're going to get meat for Grandma. هالاشياء But كانت isn't قبل؟ Grandma a vegetarian? Can you تقول tell لك us what's for هسه هي حكت لنا انه ايش بدنا نجيب، لحمه لجدتنا، رغم انه جدتنا vegetarian، فبدنا نجيب لها ice Can cream. you tell us where the butcher is? هذا بيعملنا ice cream. The butcher? The butcher. نقي لك اياه، يلا عادي مش غلط. Let's go. Hello, meat man. Hello meat man. Can you tell the meat man what we need? بدنا نطلب منه، نكتب اماندا عشانها زنخة. Can you tell the meat man what we need? Okay، بدنا اياه يقطع اماندا برضو. Tell him what we need. عصبت. بدنا اما بلشت. طلعوا بكبس A، حط M، بكبس M، حط E، N. That's right. T. تكتب عنا يا اخوان. هسه اكثر جزئية بكرهها او اكثر جزئية برعب منها عن جد انا هاي. طلع هسه كيف تتفرج عليه. حرام صار مندي. okay هسه نشوف ال episode number 3. Episode number 3 ده انجليزي. في اشي قلتوا لي اياه انتو بالفيديو It's dark الماضي out. Let's go انه في home. اشي عند اجرها، فمبين انه الخروف عن جد صار مندي. خلنا ننقي هذا. Home. بي الوجه يا اخوان، حاولت انساه والله. بي وجه المستفز. اختار وجهي. هاي هاي يا اخوان، طلعوا هايني هون، خلينا نختار هون. Way to the house. يما خلاص يلا home. Knock on the door. Knock the door. هايو. I want to go inside. سبحان من سبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. سمعتوا يا اخوان؟ وانا بلعب هاللعبة الشيطانية ترعد هالرعد كثير. يبشر بالخير الوضع. شباك. Let me in. Let me in. يلا أكثر لحظة بكرهها يا بيي. نكتب oh my God. والله الواضح انه النهاية العادية ما تغيرت، فخلينا نجرب النهاية الثانية. Episode number 1. Hi, I'm Amanda. Hi, I am Amanda and I am Willy. And I love apples. Do you هي like بتحب apples? ال apple، انت بتحب ال apple، انا بدي اكتب لها no صراحة. I'm allergic to apples. عنده That's حساسية من okay. التفاح. You should never be afraid to try something new. But we don't even know where the store Where is it? Do you know where the store is? هيو. Do you know where the store is? ايوه. Do you know where the No, the store store is? is. ايوه. Yeah, that's right. That's right. Let's go. Let's We're go. at the store. Okay. Sure looks crowded. هون And look, there are apples. Can you say apple? الحلقة الماضية احنا هون كتبنا human، ف human. Say apple. Human. هسه بلشت تكتب عنا human. Good job. Now we كتبت can make عنا. apple pie. Apple pie. طبعا ايش اخوان، انتم برضو بالتعليقات قلتوا لي انه لما يجي يعمل هذا ال lag فهو بيطلع شغلات. نجرب ال episode number 2. Okay هسه هذا بقعد يحكي معانا انه معناش كثير وقت. وانت اوعك انك هذا بفصل. I'm Willy. I am Willy. Yep. Today we're going to get بدنا meat for نجيب Grandma. لحمة ل grandma. But ف isn't Grandma a vegetarian? Vegetarian. Can you tell us where the butcher is? هسه ال butcher is هاي واللي هو هاي حلو، بس طبعا بدناش ننقيها عشان نعمل النهاية السرية، فبدنا ننقي شو اسمه، ننقي برضو الايش، ال ice cream. سبحان من سبح رعد بحمده. طيب يا اخوان اسمعوا، فاصل قصير، وانت مثلا ايش، رعد عليك دائما احكي سبحان من سبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. حلو. رجعنا هسه نحط على ال ice cream. هسه اللحام نكبس عليه. There it is. Let's go. طبعا خايف هو، هذا خايف لانه هو اللي حيصير هسه اللحمه. هسه حنضحي فياته بعيد الاضحى يا اخوان. يلا بدنا نضحي فيك، let's go. يلا. لام، اظن بال B. Can you tell the meat man what we need? لا، بال B مش بال P اظن، والله اعلم. لا. That's right. Okay يا رب تطلع لنا النهاية السرية. ادعوا ادعوا معي يا اخوان، يا رب تطلع النهاية السرية. هسه اكثر جزئية مرعبة بالنسبة الي. كيف بالله عليك؟ Let's go. اسمها tape. بسم الله خلينا نبدا، يا رب تكون نهاية مبشرة. The treasure map said the woods. Let's go. Let's go. I think we're close to the treasure now. Aren't you excited? اي treasure؟ ايش فيه؟ I said, aren't you excited? Huh? Oh, yeah, right. Yeah, but we still don't know where the treasure is, اي treasure؟ buried. Our friend the GPS said that X marks the spot. Can you see where the X is? What؟ استنى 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 استنى، دقيقة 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 دقيقة. ليش هيك بيحكوا؟ ليش هيك المكان؟ ليش كثير 3D؟ ليش هذا هيك شكله؟ ليش هاي هيك شكلها؟ ايش هذا؟ مين هذول؟ شو هالشجر؟ ليش X O Y؟ احنا ب Squid Game يا اخوان؟ يلا نحتار مربع. X marks the spot. X mark ننقي O. We're looking for the X, right? هسه شالوا لنا هذولا، حطوا شجر وهسه بدنا نكبس X. Okay. There it is. Treasure awaits. هذا هو التحديث يا اخوان. Looks like the spot. But how are we supposed to ليكون؟ get at it under all the dirt? Bah. طبعا هذا Luckily, مختلف I brought ترى. some tools to help us with our adventure. I brought a crowbar, Adventure? a rope, and a shovel. We already used the crowbar for the door. Okay. We used the rope for... And now we only have the shovel. What tool should we use to dig up the treasure? اخوان قتلوا حدا. امان ده. I didn't bring that. What can we use to dig up the treasure? Shovel. The only tool we haven't used yet is the shovel. With that said, the only tool we would need is Shovel. Shovel. the shovel. You're right. Shovel واللي هو Now we اللي can dig بتحفر this الارض. up before someone. والله اخوان ايش هذا؟ Enough. Bah. That's No, enough, ما. I can't let you do this anymore. I don't care what إيش you do فيه؟ to me. You take the tape out now and destroy أيوة. them. Burn them. إيش؟ Whatever. إيش؟ Just get rid of these other tapes. Do you ايش hear في me? ايش في هاي؟ ليش هيك صارت؟ You ليش can't let طارت؟ anyone else watch these. ليش Let طارت؟ anyone. ايش في؟ ايش في؟ ايش في؟ ايش في؟ دقيقة. ايش هذا؟ اخوان والله في فجعة حتيجي، اقسم بالله. حط المايك تحت، اقسم بالله حتيجي فجعة. ايش هذا؟ ايش في؟ ايش؟ مين انا؟ وين انت؟ هل هذا الاشي حقيقي اللي بيصير؟ ايش هذا اخوان؟ ايش هذا؟ شو بولع؟ شو بايده؟ تي؟ هذا اللي كان معانا قبل شوي. تي ايوه بده يولع فيه. ماشي ايوه ايوه. نكتب اماندا، اماند. okay اعوذ بالله اعوذ بالله اعوذ بالله اعوذ بالله. اماند اماند اماند. okay okay. wow watch watch ايش؟ watch ايش يا اخوان؟ ايش في؟ نتفرج على ال tab. Hello? okay. Yeah, hey. Yeah, no, I found it. Yeah, I found the place. It was just, ايوه لقى المكان. Yeah, ال highway. It wasn't that hard. Okay. Yeah, no, they're all. Hold on, what? انا ويني مستني. ماشي بعدين. Was I followed? هذا No, I. No, No, I don't think so. هو ما بيفكر Who'd be following me? حيشوفه. No, nobody was there. It was just me. لا ما كانش في حدا هناك بس هو. Yeah, no, the tapes are all destroyed too. They're صار ايش كان موجود؟ ماشي. ما كانش، هو كان متأكد انه ما كانش في حدا. No, no problem. فيش مشكلة. Listen, it's getting late. I really need to get home. I got work بده عن جد يروح على البيت. So I'll call you when I get back home, okay? بده هي رايح هو عشان يروح على البيت. Okay. ماشي. I'll Good night. بدي اشوفك قريبا. شو المغزى؟ بقدر الف يمين شمال؟ هسه عادي بحط ال disc الثالث وخلصنا. تعليقي الوحيد هو لا تعليق حرفيا. لعبة غريبة، غريب كثير هذا ال update اخوان، جد غريب. فاللي عنده تفسير للي صار يا ريت يكتب لي تحت بالتعليقات، حقرا كل التعليقات كالعاده. لا تنسى ال like والاشتراك وتفعيل الجرس ليوصلك كل جديد. سبحان من سبح الرعد بحمده وملائكته من خيفته. شكرا على المشاهده ووصولك لهون. هاي شكلها اكبر من انها تكون لعبه رعب عاديه. اشوفكم الفيديو الجاي وحوش. قربنا كثير عن 200,000 مشترك. السلام عليكم. وداعا نلقاكم، نراكم قريبا، نحبكم، نرى ضحكتكم لاحقا لأننا سنعود.